السلام عليكم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومتهنيين يا رب. جيتكم بجديد، جبت لكم موديلات جدد نتمنى يعجبوكم. عراسي تاع دار. الموديل هذا البنات هذا تاعي خاص بالمحل تاعي للكراء في مدينة باتنا. اللي تحب تكري تتواصل معايا، نخلي لكم رقم الهاتف في القناة. البنات الموديل هذا هايل، شوفوا لي، يهبل، جاي في ال satin royal، les manches جايين في l'organza مغونفليين. الموديل هذا اللي بعدو جاي كراكو بال la jupe تجي في ال satin royal عفوا. البنات هايل، موديل جديد، قماش simple يصلح تخيطيه ساهل. الموديل اللي بعدو البنات هذه une robe جاية الفوق قطيفة، مخدومة ب les appliques، بالتعمار، حطه une robe soirée تهبل، لتحت satin royal، في ال blanc في ال noir هايلة. البنات هذا قماش جاي تعمار وطرز، هادو تاع مناسبات صغار، موديل هايل. القماش la fibrane، ديما مع la fibrane، طرز، تعمار، هايل، جايين ورقات اللي تحب الطرز. اللي بغات تخيط les modèles هذو البنات، انا ما نخيطش، تلقاو اسم la page ولا رقم الهاتف، تقدروا تتواصلوا، تشريو ولا تخيطوا. نحط لكم les modèles للافاده، نتمنى يعجبوكم. نفس الموديل هو في la couleur زي تاع القماش، جاي في ال vert وال rose هايل، يجي ورقات طرز تعمار محجر. الموديل اللي بعدو البنات حتى هو جاي طرز وتعمار، في la fibrane ديما، les manches l'organza هايل. الموديل هذا فتناه حتى هو la fibrane طرز، les manches على الرقبة هايل، قماش خفيف تاع صيف، مناسبة خفيفة، يجي simple، اللي تحب ال simple واللي تحب الطرز. الموديل اللي بعدو البنات حتى هو ديما في la fibrane، شوفوا لي الحطة جايين ورقات ورقات على les manches، طرز تعمار ديما نفس الموديل، حتى هو نفس الموديل، مختلف، قصدي على الطرز، في la fibrane، موديلات هايلين. العروس اللي تجهز بغات جبب هكا تاع دار ومناسبات، تقدر تخير منهم اللي عجبها. les manches يجيو courbées، شوفوا لي الظهر simple عادي، الطرز يجي على les manches على الرقبة، جبة تهبل، مناسبات خفاف. نمشيو لشوية الثقيل تاع العراس. الموديل هذا حتى هو طرز وتعمار بصح هايل، شوفوا لي كيفاه، متحوف من القدام، جاي مشارجي، جاي مع بالحجر هايل. الموديل اللي بعدو حتى هو طرز les manches على الرقبة مشارجي ثاني. نبقاو ثاني ديما مع الحاجة تاع العراس. هذا ثاني طرز ومعمر تعمار بالحجر، les strass، شغل قفطان. الموديل اللي بعدو البنات وهراني في جديد، القماش هايل ثقيل، الصدر معمر، les manches جديد الوهراني. نحاول ديما البنات نوع لكم من كل ولايات، الوهراني، التونسي، الشاوي، تونسي اكيد مش من ولاياتنا، الغرب من الشرق، سطايفي. نحاول نجيب لكم كامل les modèles باش نوع هكا تلبية لرغبات كامل الأذواق. هذا البنات جبة خفيفة تصلح العرايس في الجهاز، هايلة ب les couleurs، طرز على الرقبة على les manches. الموديل اللي بعده هذا ثقيل هايل، عراسي، جاي طرز حتى هو في الحزام في الرقبة في les manches، محجر، موديل هايل في الثقيل، جاي في ال daim japonaise. الموديل هذا une robe، شوفوا لي بالدانتيل، جاي منقط هايل البنات. نتمنى يعجبكم les modèles اللي حطيتهم لكم. الموديل هذا simple، يجي croisé من الفوق، جي مسمسم. شوفوا في la couleur هذه في ال rose هايلة، بالحزام التحت satin royal، الفوق قطيفة هذه في ال noir، ال mauve، حطة يسميوه موديل السلطانة البنات. الموديل اللي بعده حتى هو في الثقيل تاع العراس، يجي تحفة، جاي ورقات بالطرز، متعمار مع الذفارة من القدام. هذا طرز البنات بالشعرة، حطة، شوفوا لي الظهر جاي كامل مشارجي من القدام من الخلف نتاع شان وهمة.